أم يحسدون الناس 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 على ما آتاهم الله من فضله فقد آتينا آل إبراهيم الكتاب والحكمة وآتيناهم ملكا عظيما. بسم الله وبعزته، بسم الله وبجلاله، بسم الله وبقوته، بسم الله وبكلماته. كل عين موجودة في هذا الجسد، كل عين موجودة في هذا الجسد تخرج بسم الله، تخرج بسم الله، تخرج بسم الله، تخرج بسم الله، تخرج بسم الله. كل عين، كل نظرة، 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 كل نفس خبيثة حاقدة حاسدة معجبة تخرج بسم الله، تخرج بسم الله، تخرج بسم الله، تخرج بسم الله. بسم الله تخرج كل عين قوية، بسم الله تخرج كل عين كبيرة، بسم الله تخرج كل عين خبيثة، بسم الله تخرج كل عين محبوسة، بسم الله تخرج كل عين مربوطة. أخرجها يا رب. اللهم أنت حسبنا في خدامها، اللهم أنت حسبنا في حراسها، اللهم أنت حسبنا في أعوانها، اللهم أنت حسبنا ممن منعها من الخروج، اللهم أنت حسبنا في خدام العيون، اللهم أنت حسبنا في حراس العيون وتوابع العيون ومن كل من منعها من الخروج. أنت حسبنا، حسبنا الله ونعم الوكيل، حسبنا الله ونعم الوكيل. يا من بيده ملك السماوات والأرض، يا من بيده ملك السماوات والأرض، يا من بيده ملك السماوات والأرض، يا من خلق الإنس والجان. أخرج كل العيون، كل العيون، كل العيون تخرج بسم الله، تخرج من المنافذ والمكامن والمخابئ، تخرج وتنسحب على منافذ الجسد وتخرج بسم الله، تنسحب، تنسحب وتخرج بسم الله، تنسحب وتخرج بسم الله، تنسحب وتخرج بسم الله. تخرج العيون بسم الله، بسم الله، بسم الله، بسم الله تخرج العيون. اللهم يا ذا الجلال، يا ذا الجلال، يا ذا الجلال، فوضنا إليك الأمر يا صاحب الأمر، فوضنا إليك الأمر في إخراج العيون. بسم الله تخرج العيون، بسم الله تخرج العيون، بسم الله تخرج العيون إلى خدام العين، إلى حراس العين، إلى خدام العين، إلى خدام العين. اخرجوا بسم الله، اخرجوا بسم الله. اذهب بكتابي هذا فألقه إليهم ثم تول عنهم فانظر ماذا يرجعون. قالت يا أيها الملأ إني ألقي إلي كتاب كريم إنه من سليمان، إنه من سليمان وإنه بسم الله الرحمن الرحيم ألا تعلوا علي وأتوني مسلمين. اخرجوا بسم الله، اخرجوا بسم الله، اخرجوا بسم الله، اخرجوا بسم الله، اخرجوا طاعة لله، لله لله، طاعة لله. لا تطيعوا ملكا، لا تطيعوا ملكا في معصية الله، لا تطيعوا قائدا في معصية الله، لا تطيعوا حاكما، لا تطيعوا قاضيا، لا تطيعوا قبيلة في معصية الله.
إن فرعون وهامان وجنودهما كانوا خاطئين إن فرعون وهامان وجنودهما كانوا خاطئين. كل العيون تخرج بسم الله. أبعد يا رب الشياطين، أبعد كل مدد، أبعد كل مدد. وجعلنا من بين أيديهم سدا ومن خلفهم سدا فأغشيناهم فهم لا يبصرون. وجعلنا من بين أيديهم سدا ومن خلفهم سدا فأغشيناهم فهم لا يبصرون. ارحم يا رب عبادك، ارحم يا رب عبادا تعبوا من تراكم العيون. حل كل عقدة عقدوها لجلب العيون. كل سحر كل سحر كل سحر كل سحر كل سحر لجذب العيون وجلبها يبطل بسم الله. كل سحر لتهيج العيون وجلبها يبطل بسم الله. كل سحر يبطل، كل سحر يبطل. جلب صاحب الجسد، جلب إلى صاحب الجسد العيون، عيون الأقارب، عيون الأقارب والجيران تخرج بسم الله. كل عين سببت آلاما وأوجاعا. كل عقدة تحل بسم الله. لا تبقي يا رب عينا إلا أخرجتها، لا تبقي عينا ونظرة حسدا نفسا أخرجها يا رب، أخرج عيون الإنس وأنفس الجان. كل عين تخرج عيون الإنس وأنفس الجان تخرج. اللهم إن الشياطين قد زاد أذاهم بعيونهم ونظراتهم وحسدهم. أخرج عيونهم، أخرج نظراتهم وحسدهم وأنفسهم يا رب العالمين. أخرجها من بيوتنا، أخرجها من أجسادنا، أخرجها من أنفسنا، أخرجها من أولادنا، أخرجها من أزواجنا، أخرجها من أهلنا. بسم الله أرقيك من العيون، من العيون، من العيون، من النظرات، من الحسد والأنفس. بسم الله أرقيك من كل نفس أو عين حاسد. أرقي البيت، أرقي الأهل والأولاد والأزواج. أرقيك بسم الله أرقيك من كل مربوط معك بسحر. بسم الله أرقيك من العيون والنظرات والحسد. بسم الله أرقيك بعزة الله. بسم الله أرقيك من العيون، من العيون